Ouais, ça c'est oui, il y avait la soirée que nous avions fait pour, pour l'école Riyad Zitoun. On avait pu faire un témoignage au cours de la soirée. Ça a été extraordinaire parce que c'est une petite fille qui est arrivée dans l'école et à la fin, c'est devenu une jeune fille qui est venue s'exprimer et montrer que si elle n'avait pas eu ce parcours, cette c'est une nouvelle génération d'artistes qui promouvoient cette culture d'une façon extraordinaire. أنا سعيدة أن وجودها معكم اليوم تالي وجودها مع فرقة أنا حتى خلال سنين دونك الحمد لله جولاش حاولت نكتب كلمات بسيطة جدا في الألبوم لكن ليها معنى ليها قصص أنا عشتها في حياتي فحبيت نقدمها وجدا لكتابة الكلمات لأنه عمل أخذ منا وقت بسيط لكن ما شاء الله دسم وجميل تنشكركم وجودكم تنشكر طبعا ورسالة جميلة وإن شاء الله يا رب نكونوا تنقدرون نقدموا أشياء نسعد بها المغربي وهذا اللي خلانا سبحان الله يعني تنكونوا موجودين في المغرب تنحسوا بواحد الأحاسيس Il y a Rosendo qui est le guitariste soliste, il a 29 ans, c'est un petit génie. On vient de faire un album chez Universal qui est sorti il y a un mois. C'est extraordinaire. À la fin de toute cette réunion, évidemment, nous allons faire un ou deux titres pour vous ressentir ce de quoi on parle. Et José Reyes, son papa, était avec moi dans le GCP, et je peux vous dire que. Il a un avenir extraordinaire, il a un cœur, une passion et un amour. Et il y a aussi Mouni qui était une voix gypsy aujourd'hui dans le monde, je dirais. Ça fait plus de 20 ans qu'il était avec moi. Et fier d'être avec moi, et moi très fier d'être avec lui, c'est vraiment un personnage. Je vais laisser la parole à Madame Boustany, que je connais depuis des années. Je suis très heureux et très fier d'être ici à ses côtés. هو اللي شجعني الرجوع حقيقة لكن طبعا ما يمكنش الفنان يبعد عن الفن لأنه هذا الحاجة اللي تنعبروا بها فنيا يعني أنا تنحس كيف حسنا فنيا تنقدر نعبر على نفسي فالحمد لله فرصة جميلة إنه قدرنا نعملوا ألبوم في هذا المزيج العربي والإسباني وسيختو اللهجة المغربية إن شاء الله يعجبكم ألبوم سميتو إونيدوس موجود في كل بلاتفورم وشكرا لكم شكرا شرفتوني الحمد لله فعلا سمتوش لأنه مكنش متخيلة إنه غنلقى هذا الرحاب هذا إنه ناس عارفيني وحابيني وفرحانين ليا لرجوعي تنشكركم فعلا تنشكركم من كل قلبي وان شاء الله يا ربي نكون دائما عند حسن ظنكم يا رب تنحبكم وتوحشتكم حتى انا وان شاء الله نكون دائما عند حد عند حسن الظن فوالا حسن الظن وكيف ما انتم متعودين تشوفوني بدايه الدفعه الاولى تنقولوا لا لا الالبوم ولكن ان شاء الله غناخذ طريقي لانه تشيكو حنا عارفينه عنده الجروب ديالو انا حابه نكمل حتى انا في مسيرتي ان شاء الله في البومات خاصه بيا لوحدي باذن الله يا رب اوي توتافي لا انا ما جانيش شيكو اللي جا هاد باش يعرض انا غير حيت شيكو كنعرفو حيت انا هي لا بريزيدون د لاسوسياسيون ديال داك اللي هضرنا ديال رياض الزيتون هو يعني داك المدخول اللي غادي يكون هاد الحفل اللي غيديروا في مراكش 3 ايام غادي يعطي منه لاسوسياسيون ديالنا اللي كاينه في طريق لوريكا اللي كنقريو فيها البنات ديال لي فيلاج لاسوسياسيون عندنا كنقريو البنات عندنا شي دي فيلاج في طريق لوريكا كنجيبوهم الصباح تيقراو عندنا المدرسه الاولى كيقراو فيها العربيه الفرنسيه كيديروا الخياطه سميتو الطرز كيعملوا الانفورماتيك 3 سنين ياك من بعد كان عندنا مدرسه ثانيه هي المدرسه الفندقيه اللي كيتعلموا باش كيقدروا نلقاو لهم الشغل حيت شي كون نهار الاول باش تعرفت عليه كان عندي زبون في الكابينه ديالي انا اللي صوبت له كان جا هنا لمراكش صوبت له واحد الشركه وداك الشيء وتعرفت عليه وديت واحد النهار عرضت عليه الحفل ديال اللي كنديرو كل تفضلوا كل سنه بحال دابا نهار 30 شهر 6 مرحبا بكم عندنا الحفل ديال المدرسه اللي كنعملوه
عرضت عليه واحد الحفل وعجبته بزاف النظرات تراها وداك الشيء وشاف داك الدراري صغار وشاف البنات وداك الشيء وقال لي ندير شي حاجه لكم انتي وانا تما وفكرنا ودرنا في 2016 دار لينا القالة في الهوتيل سلمان اللي كان نال واحد زعما الاعجاب بزاف ودخلني زعما واحد لي فون كثر بوغ المدرسه. حسنا انا فرحانه بان رجعت زعما لاسان وداك الشيء بعد بانها شحال 10 سنين وهي غايبه على الاغنيه. لقى هما شيكو واخا كانوا اصدقاء قدام هو اللي عطاها داك زعما عاونها باش ترجع طلب منها ترجع لاسان فهمتي. ان شاء الله كنطلب لهم كنتمنى لهم النجاح.